هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعت لكم فيديو جديد، وانتم تشوفون هذا الفيديو لا تنسون تسوون like وتشتركون بالقناة اذا ما مشتركين بيها. طبعا اليوم بديت وياكم الفيديو بجولة بالسوق مالتنا، هاي السوق المخضر، احنا نسميه بازار الثلاثاء. يعني هذا السوق او البازار بس يوم الثلاثاء، كل ثلاثاء. طبعا هذا شلون الجراج، فكل ثلاثاء يطلع من عنده السيارات ويسووا بازار يبيعون بيه مخضر وهاي الأمور. فهاي أقرب شي علينا، تقريبا 5 دقايق نتمشى يعني وندخل لهذا البازار. هنا رحنا أني وإبراهيم وتسوقنا للبيت، كنا محتاجين مسواق. طبعا المسواق مالتهم كله حلو.